اهلا بيكم في سلسله انت اللي قلت لي روح جرب، وده الجزء الرابع. وبعد ما رحنا كشر الامبراطور ناس كتير قالت لنا لازم تروح تجرب كشر الخديوي، عشان كده بقى رحنا كشر الخديوي عشان نشوف الاكل عنده بيقول ولا ندفع ونجري على طول. وبدات باول حاجه من عندهم طاجن الفراخ، وتقييمي ليه ان كان محتاج التسبيكه تزيد شويه والفراخ كمان. ونخش بعد كده على طاجن اللحمه اللي عجبني اكتر من الفراخ شويه لان كانت فيه الكميه مظبوطه، بس الصلصه بتاعتهم كانت محتاجه تتسبك شويه. فتعقيب على الطواجن من عندهم ان هي جميله جدا، بس الصلصه مش احسن حاجه، محتاجه ان هي تزيد شويه وتتسبك، كانت هتبقى في حته تانية. وبعد كده نخش على الكشري اللي الصلصه بتاعتهم زي ما انتم شايفينها كده جميله جدا. وقلت بقى احط شويه شطه، حد قد في الشطه يكتب لي في الكومنتات. وابتدي كده ادوق بسم الله الرحمن الرحيم. وبما اننا بقى رحنا اشهر فرع عندهم في عرابي، فالكشري عندهم كان حلو، قلنا بقى نحط عليه شويه سلطه كده كان طعمه جميل. وعندهم العيش بقى بتاعهم، بس بصراحه كان محتاج بقى شويه تحابيش، اللي هو بقى البصل كان قليل شويه، الحمص كان قليل شويه، فهم لو هيظبطوا الخامات دي هتبقى حاجه مظبوطه جدا. في الاخر بقى ما تنسوش اللايك، وقولوا لنا نروح فين المره